سادة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله سبحانه: قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. وذلك يعني أنه قد فاز ونجا من طهى نفسه بالإيمان والطاعة فصار زاكيا طاهرا بنعيم الجنة، وقد خاب من دساها أي وقد خسر من دس نفسه أي أهملها في الكفر والمعاصي. ولذلك فأفضل ما يشغل الإنسان نفسه هو تزكية هذه النفس الأمارة بالسوء. فعلى الإنسان أولاً أن يجالس شخصاً عنده علم بعيوب النفس يعرفه عيوب نفسه وطرق علاجها. ثانياً أن يطلب صديقاً أميناً ناصحاً ينبه على المكروه من أخلاقه وأفعاله. ثالثاً أن يستفيد معرفة عيوب نفسه من ألسنة أعدائه، فإن عين السخط تبدي المساوئ، وانتفاع الإنسان بعده يذكر عيوبه أكثر من انتفاعه بصديق مجامل يخفي عنه عيوبه. رابعاً أن يخاطب الناس فكل ما يراه مذموما فيما بينهم يجتنبه، وصلاح الشخص لنفسه يكون على مراحل أربعة، وهي: الأول إصلاح القلب، فالقلب بصلاح يصلح الجسد كله، كما قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. الثاني إصلاح السلوك، فلا بد من صلاح سلوك الفرد، وإذا اهتم الإسلام بتهذيب سلوك المسلم فهو عنوان التزامه وتدينه. قال الله تعالى: وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. الثالث أعداد الجوارح للسلوك الصالح، كما أن صلاح القلب والسلوك يؤثر بلا شك على جوارح الإنسان، لذا ينبغي لهذه الجوارح أن تعد أعدادا جيدا للالتزام بصلاح القلب والسلوك. الرابع التفاعل الإيجابي في المجتمع، فالمسلم يحيي في حياته ليؤدي دورا، لا ليعيش ليأكل وينام ويموت كالدواب. وقد هون القرآن من شأن قوم عاشوا بلا هدف ولا رسالة، فقال عنهم: أولئك كالأنعام بل هم أضل. فالمسلم يحيا لأداء رسالة في مجتمعه، وقد تحدث القرآن الكريم عن هذه الرسالة فقال: وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. فكن صريحا مع نفسك محبا نجاتها مريدا مصلحتها، ولا تنشغل بغيرها إلا فيما أوجبه الله عليك لا فيما حرمه الله عليك. فهنيئا لمن سمت نفسه وعلت فوق شهواتها لتقترب من منازل الملائكة بل وتعلو عنها، ويباهى الله بصنيعهم الملائكة. وأخيرا ارفع يديك لمولاك وتضرع إلى ربك بقلب خاشع وطرف دامع وجبهة ساجدة مع قصد وتوجه وتحرق وتشوق، وتعلق بالذي لا يخيب مؤمله ولا يرد سائله أن يمن عليك بلذة العبادات ويملأ بها قلبك ونفسك وروحك، فهو الذي يجيب المضطر إذا دعاه. دمتم وسلمتم وطبتم بالخير.